السلام عليكم. كيما عودتكم دائما نبارطاجي معكم شوية l'expérience تاعي ونسيي نعاونكم. كيما هاد السيارة هادية عندها رحى، كي تسمع رحى من جهة la courroie distribution ولا تسمى من جهة les courroies، الحاجة الاولى اللي ديرها نحي la courroie باش تسيبريمي l'alternateur وال climatiseur و la roulette. تسمى هكذايا اذا نحيت la courroie تاعك وقعد رحى، تسمى عندك مشكل داخل la courroie distribution. اغلب الاحيان اذا كان عندك رحى داخل la courroie distribution، يا اما عندك tendeur مطوندي، يا اما عندك بالك la pompe عيانه، بالك عندك la roulette هذه عيانه. انا واش درت؟ كي ديمونطيت جيت ضربت طلة لهنايا ال tendeur هذا. شوف ال tendeur هذا الوسطاني هذايا اللي راكم تشوفوا فيه هذايا، هذا normalement يجي في الوسط هنايا، يجي مقابل هاد ال téton هذا راهو طالع déjà. هذا c'est un signe بلي tendeur راهو مطوندي. même هنايا كي تمس لهنا la courroie هادية، كي تمس la courroie هادي راهي تبان بليك مطونديه بزاف. وشنو tendeur كي يكون عيان مع الوقت كي تنوضها مع صباح ما ديرلكش الحس، غير تدور واحد 5 minutes ولا يبدا يرحي، يبدا يرحي، ثم تعرف بليك tendeur عيان. donc انايا دوكا كي نوضتها ما راهيش دير لي الحس. واش درت؟ عاود رجعت ال tendeur تاعي. دوك نعاود نركب la courroie تاعي ونوضها نشوف، غير يبدا يدير الحس نطفيها، نقصلو شوية ونشوف. اذا راه الحس تسمى الحمد لله tendeur برك انا مطوندي. اذا ما راحش الحس تما نحي tendeur تاعي، ندير tendeur عندي les tendeurs، tendeur قديم معليش، نسيه ونشوف واش راهي رايحة دير. هكذا رانا نوضناها. علاش درنا la courroie؟ la courroie نديروها باش تولي السيارة تشارجينا. bon قبيلة نوضتها بلا la courroie، hop راهو طفا. هكذا نخلوها تدور دوك واحد 5 minutes ولا يبيع روحو ال tendeur، نعاود نديطونديه كيما فهمتكم ونشوف. donc هاد la procédure واحد اللي يعرف يبريكولي يقدر يخدمها، اللي خاطيه الخدمة من الاحسن نخليها professionnel يديمونطي لك السيارة خير وخير. هذه هي، ان شاء الله نكون نفعتكم. دوك نسيو دايما نعاون خاوتي les stagiaires اللي راهو جاي اللي راهو يتعلم. même نتايا السيارة تاعك باش au moins تكون عندك خبره، على بالك كي تديها ال mécanicien كيفاش راهو رايح يدير لك. هذه هي، ان شاء الله نكون نفعتكم بهذه النصائح. دوك نخليها تدور شوية غير يبدا يرحي نوريكم واش درت وكيفاش راح لها رحى هذا. هاوليك الحس كيف شاي دير فيها. وكيما قلت لكم دوك نديسيري شوية tendeur ونشوف. هاوليك راح الحس. هذه هي. donc هذه la courroie distribution سيد عنده 10000 يبدلها بها ب les tendeurs. لو كانت قديمة كان قلت له عاود شري لي un kit، بما ان عنده غير كيما ملي يبدلها donc tendeur كان مطوندي برك شوية زيادة. ان شاء الله نكونوا نفعناكم و la prochaine ان شاء الله.